ماني، وش ديري لو كان تولي راجل ليوم واحد في حياتك؟ مانيش حابة نولي راجل يا بنتي، حياة الرجال ما عندها ما تشهي، ملي تنوضي على الفجر وانتي تهمبري برا عند الناس، ولازم تخمي كيفاش توكلي 6 عباد وتكسيهم وتشري لهم دوزان القراية وكبش العيد ودوزان الحلوى. والراجل من يكون صغير يخمم كيفاش يدير التاويل كي يكبر، كيفاش يدبر دار في عز الغلا والكوا ومصاريف العرس والمعارض والصداق وكيفاش يرد الدين والكريدي خلاص ماني قهمتيني يا من زينك تكوني طفلة تخمي غير كيفاش تتهلاي في روحك وتشبحيها. وانتي حسبت لك الراجل يقدر يحط قهيوة هكذا تحت الجنينة ويستبنها الله الله مع التشارك كيما نديرو حنايا بلا ما يكون مزروب ويشوف للساعة. يا بنتي حليلهم راهم يباتوا عين راقدة وعين تعس. وانتم في رايكم شكون اللي حياته سهلة في الجزائر، المرأة ولا الراجل؟ قولوا لي في التعليقات.